بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله تعالى على النبي الكريم. الكلام عن أوروبا وحضارتها وطبيعتها ومدنيتها القديمة التليدة والحاضرة المعاصرة الحديثة موضوع طريف مهم جدا، وقد أخذنا كثيرا عن طبيعة هذه الحضارة الغربية الرائجة اليوم، وعن أصلها ونسلها وسلالتها ومبدئها وأساسها، كما عبرنا على مادية هذه الحضارة أو الطبعة العامة واللمسة الظاهرة والصبغة الغالبة على هذه الحضارة المادية. فالمادية هي في الحقيقة أصل أصيل لهذه الحضارة الموجودة، فجعل المصنف عنوانا خاصا لمادية هذه الحضارة بعد تحليل هذه الحضارة الغربية من أصلها ونسلها وسلالتها، وجعل العنوان الخاص للقومية والوطنية والعصبية الجنسية في هذه الحضارة وفي هذه الأمة الأوروبية العامة، حتى وصلنا إلى فهم كامل صحيح دقيق علمي رصين لأساس هذه الحضارة الغربية ووجود هذه الحضارة وواقعها المعاصر، والتحليل الدقيق لخصائص ومزايا هذه الحضارة الغربية من الجانب النفسي والفكري والنظري والعملي التطبيقي. والآن نحن في الباب المهم الذي هو بمثابة النتيجة لمعرفة حقيقة الحضارة الغربية ولمعرفة الغرب المعاصرة. أوروبا إلى الانتحار. إذا أنت عرفت طبيعة الحضارة، الأصل الأصيل لها من المادية والنظريات السائدة في الغرب الموجودة المعاصرة والقديمة، والأفكار الحاكمة على الغرب المعاصر، والسياسة الرائجة المعاصرة في الغرب، والسيطرة النظرية النفسية في كل أوروبا، إذا فهمتها وأدركتها وعثرت عليها فأنت تحكم عليها حكما صريحا أنها أقسمت أن تموت، أن تهلك، أن تفنى، أن تبيد، أن تفسد وأن تفسد. هذه هي النتيجة اللازمة، وهذه هي الحقيقة التي لا محيد عنها، والواقع الذي لا يجحد ولا ينكر أن أوروبا المعاصرة تسير سيرا حثيثا إلى الانتحار، إلى الموت، إلى الدمار، إلى الفناء، إلى الإفساد والفساد، إلى الهلاك والإهلاك، إلى التدمير والدمار، وهذا هو الواقع الحقيقي. يقول المصنف في البداية: مما لا شك فيه ولا يريب فيه أحد أن العصر الذي نحن نعيش فيه هو عصر علمي، عصر الاكتشاف والاختراع والإبداع، عصر راج فيه العلوم والفنون، عصر زخرت المكتبات بالفنون اللطيفة والآداب الجديدة، وازدهرت المدنية المعاصرة بالوسائل المادية الكثيرة الزاخرة. لقد تقدمت الدنيا في التكنولوجيا الحديثة، في التقنيات الجديدة، في العلوم والمعارف الكونية الجديدة، لا شك في ذلك. فهذا العصر عصر الاختراع، وهذا العصر عصر اللاسلكي والكهرباء. افهموا جيدا، هنا أشير إشارة لطيفة مهمة جدا لتفسير التكنولوجيا الحديثة ولتفسير التقدمات والرقي المادي الحضاري الجديد. إن الأمر
يتعلق بجانبين: جانب الاتصالات وجانب المواصلات. فالمدنية أو الحضارة المعاصرة إنها تقدمت تقدما باهرا جدا، وهذا التقدم قد يكون فوق خيال الإنسان قبل قرن واحد، إنما هو في سبيل الاتصالات وفي سبيل المواصلات، في سبيل الاتصال بالإنسان الآخر في مكان بعيد سحيق، وبمواصلة السير من بلد إلى بلد في السير الحثيث بالآلات الحديثة والتكنولوجيا الجديدة. فالكهرباء من أهم الإنتاجات والاختراعات الحديثة، والاكتشافات العلمية الجديدة لا تزال في تقدم ولا تزال في ازدهار يوما بعد يوم. وأنت بالغت مهما بالغت في تقدم الحضارة الغربية، وأنت أطريت كل الإطراء في الرقي الحضاري المادي الكثير، فأنت صحيح في ذلك، لكن افهم نكتة واقعة، افهم حقيقة صادقة: ما هي الغاية لكل التقدم الحضاري؟ ما هي الغاية والهدف للتكنولوجيا الحديثة؟ هذا الاختراع وهذا الاكتشاف الجديد يوما بعد يوم إلى أي جهة يتجه؟ هذا العصر الذي يكتشف فيه المكتشفون ويخترع فيه المخترعون كل يوم من جديد وغريب وحديث وطريف، إلى أي جهة يتجه؟ ما هي وجهة كل هذه الاختراعات؟ ما هي قبلة كل هذه الإنتاجات؟ ما هو الهدف لكل هذه الاختراعات؟ إلى أي جهة نتجه؟ فاعلم أن الخير والشر لم يكونا في التكنولوجيا وفي الاختراعات بنفسها، أو لا تستطيع أن تقول إن النفع والضر، إن الخير والشر مطبوعان في الاختراع أو في الآلات الجديدة وفي التقنيات الحديثة، بل الطراز والأسلوب، المنهج، الطريق، المنحى الذي ينتهجه ويسلكه ويختاره الإنسان في استخدام واستعمال هذه الآلات والوسائل والتكنولوجيا هو الذي يجعل هذه الآلات والوسائل خيرا أم شرا. فالغاية مهمة، والنتائج هي على أساس الأهداف والغاية. فالغاية الصحيحة، الغاية الرشيدة، الغاية التي نحن نتوخاها بالاختراع الحضاري العلمي وبالتقدم الحضاري المادي، إن الغاية في تعبير المصنف هي التغلب على العقبات والصعوبات في سير الحياة التي سببها الجهل والضعف، والانتفاع بقوى الطبيعة المودعة في هذا الكون وخيراتها وخزائنها المبثوثة فيها، واستخدامها لمقاصد صحيحة من غير علو في الأرض ولا فساد. الخلاصة لقول المصنف: إن الإنتاجات والاختراعات العلمية الكونية الطبيعية الحضارية لقد كانت غايتها الصحيحة تعبيد العقبات والسبل في تخفيف التكاليف على الحياة الإنسانية. أنت تعيش في الحياة، قد تحدث لك بعض الصعوبات في السير والنقل والانتقال والاتصال بالآخر والتواصل مع الآخر، فإذا أنت غلبت
وتغلبت على هذه الصعوبات بقدر العلم والاكتشاف، فأنت تقدمت في الحضارة وفي المدنية وفي الاختراع والاكتشاف. لكن في هذه الغاية الجانب الأصيل والجانب المهم من غير علو في الأرض ولا فسادا. الرشاد والسداد والثبات والاستقامة والانتفاع والنفع والحذر والتجنب من الضرر والإضرار، هذا هو الأصل وهذه هي الغاية. الإنسان كان في قديم الزمان يصعب صعوبات كثيرة في الانتقال من بلد إلى بلد، يسافر على جمل، ويسافر على خيل، ويسافر على بقر، ويسافر على ما يسافر عليه من الركبات الموجودة في ذلك الزمان. لكن إذا ازداد الإنسان اكتشافا للوسائل الطبيعية الموجودة في الأرض، باستخدامها يمكن تيسير ركب الحياة وتيسير المركب للانتقال من بلد إلى بلد سيرا وتسييرا حسيسا كثيرا. فالإنسان يعني يتقدم في ذلك ويستفيد بكل هذه الوسائل الموجودة. فالإنسان يستفيد في الوقت ويستفيد في الراحة، يعني يقصر لك الوقت في الانتقال من بلد إلى بلد، وأنت تستفيد بالارتياح في استخدام الوسائل المريحة للسفر وللاتصال بالآخر. فالإسلام أو موقف الإسلام في ذلك، في الاكتشاف، في الاختراع، وفي الإنتاجات الجديدة، فإن الله سبحانه وتعالى أخبرنا أن الإنسان خليفة الله في أرض الله. هذا هو فكر الإسلام. أما فكر النصرانية ففكر منبوذ، فكر غير سائر أو مساير لمعاصرة وليس فيه مسايرة الزمان. أما الإسلام وموقف الإسلام من التقدم المادي ومن اختراع واكتشاف التكنولوجيا والتقنيات الحديثة، فالإسلام يقول إن الله سبحانه وتعالى خلق الأرض للإنسان، هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا، كل ما في الأرض للإنسان. وإن الله سبحانه وتعالى سخر الأكوان للإنسان، سخر لكم الشمس والقمر دائبين، وسخر لكم الليل والنهار، وآتاكم من كل ما سألتموه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون، ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون، وتحملوا أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس، إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة، ويخلق ما لا تعلمون. فالله سبحانه وتعالى يبين أن الغاية للاستفادة بالوسائل المتاحة والموجودة في الأرض من الله سبحانه وتعالى لتسهيل الانتقال والسفر من بلد إلى بلد ومن مكان إلى مكان بشق الأنفس أنتم تسافرون. فالله سبحانه وتعالى جعل لكم الوسائل الأخرى للتسهيل والترفيه والترويح لكم. فالله سبحانه وتعالى جعل الأرض كلها للإنسان، وخلق ما في الأرض
للإنسان وسخر ما في الكون للإنسان. هذا هو النظر العظيم العميق في الإسلام عن الإنسان. لكن ماذا جعل الإسلام ميزانا للتجنيب وللتحذير من الاعتداء والعدوان ومن الظلم والطغيان في استخدام الوسائل واستعمال التكنولوجيا والتقنيات؟ فإن الله سبحانه وتعالى جعل الإنسان محاسبا عند الله على كل ما يفعل ويعمل. فإن الله سبحانه وتعالى أخبرنا أن الإنسان راجع إلى الله ليحاسبه، فإنه ما من مثقال ذرة سيره، وما من مثقال ذرة من خير وشر سيره عند الله. فالإنسان عبد خاضع لله مستكين متواضع مملوك لله، ويستعمل ملك الله ويحاسب عند الله ويجيب عند الله على ما فعل، إن خيرا فخيرا وإن شرا فشرا، وجزاء من الله سبحانه وتعالى جزاء موفورا وفاقا. هذا الرادع الديني وهذا الوازع الإسلامي هو الذي في الحقيقة يسير حياة المسلم، وهو الذي يضبط استعمال الوسائل للاجتناب من الاعتداء والطغيان والعدوان. الله سبحانه وتعالى أنزل من السماء ماء، وأنزل من السماء حديدا، وأنزل من السماء ما يحتاج إليه الإنسان، وأنبت من الأرض ما يأكله الإنسان، وأودع في الأرض ما يستخدمه الإنسان، ونشر في الكون ما يستفيد به الإنسان، وجعل الشمس والقمر ضياء ونورا، وجعل النجوم علامات يهتدون بها، جعل الأفلاك السماوية والأجرام السماوية، وجعل الأرض المبسوطة المبثوثة المسطوحة في الدنيا للإنسان لخدمة الإنسان. هذا هو التصور العظيم للإسلام. لكن إن الله سبحانه وتعالى أمر الإنسان أن يستفيد به في انضباط، وأن يستفيد به على حساب، وأن يستفيد به على عدم ضرر الإنسان الآخر، يستفيد لينتفع ويستعمل لينفع. هذه هي فلسفة الإسلام. فجعل الحلال والحرام، جعل المكروه والمباح، جعل الضوابط الشرعية لكل استعمالات إنسانية للوسائل وللإمكانيات الموجودة في الدنيا من الله سبحانه وتعالى. ثم يعنون المصنف عنوان: إنما طائركم معكم. الوسائل الكثيرة، الإمكانات أو الإمكانيات الحديثة الخلابة الباهرة، التكنولوجيا الراقية فوق الخيال، التقنيات الحديثة الغريبة، كلها في يد الإنسان الجاهل. الإنسان يستعملها ويضر بها أخاه الآخر، الإنسان يستعملها ويجعلها ضررا وشرا على أخيه وعلى نفسه. فليس الخير والشر في هذه الوسائل بنفسهما، بل الإنسان يستعمل في الخير فيجعله خيرا، والإنسان يستعمله في الشر فيجعله شرا. فالاستعمال والاستفادة والنية في الاختراع والنية في الاستفادة والنية في الاستعمال هي التي تجعل الوسائل الصماء، الوسائل البكماء، الوسائل التي هي مسخرة للإنسان يستعملها كيف شاء.
فالإنسان يجعلها خيرا أو شرا بقدر صحة الاستعمال وبحجم فساد الاستعمال. انظر إلى الإنسان الأوروبي اليوم، انظر إلى أصحاب التكنولوجيا الحديثة وأصحاب التقنيات الجديدة، فالإنسان يستعملها في شر أكثر مما يستعملها في خير. فإنما طائركم معكم أيها الإنسان الأوروبي، أيها الحضارة الغربية المعاصرة الخلابة الباهرة، إنما طائرك معك على عنقك. أنت جعلت ما جعلت من سوء استخدام الوسائل من الضرر والفساد والدمار على الإنسان كله. خذ مثالا، إذا كان عندك كبريت وأنت توقد به النار، فأنت تستعمل هذه النار لطبخ الطعام، وأنت تستعمل هذه النار لطبخ التراب لبناء اللبنات، أنت تستعمل هذه النار للتنور في الظلام، أنت تستعملها في خير. لكن بيدك هذه الآلة، فأنت تستعمل النار لإحراق البيت، أنت تستعمل هذه النار لإحراق ثيابك، أنت تستعمل هذه النار لإضرار الإنسان الآخر. كل الأمر بيدك، أنت تستعملها كما تشاء. فالنار ليست شرا، فالنار ليست خيرا بنفسها، بل الأمر أين تستعملها، بل الأمر كيف تستعملها، بل الأمر كيف تنتفع بها، بل الأمر ما هي النتيجة التي تحصل بها. هذا هو الذي يجعل الأمر خيرا وشرا. كذلك الوسائل البكماء الصماء في يد الإنسان يستعملها الإنسان المعاصر البهيمي الحيواني اليوم في ضرر الإنسان الآخر وفي ضرر نفسه أيضا. فلذلك جعل الله سبحانه وتعالى وبالا على الإنسان، جعل الله هذه الآلات والتكنولوجيا الحديثة وبالا على الإنسان. التخليط بين الوسائط والغايات. المشكلة في أوروبا المعاصرة والمصيبة أو الطامة الكبرى في أوروبا الراقية وفي حضارة الغرب الغريبة العجيبة أنها تلتبس بين الوسائل وبين الغايات، أنها تخلط وتلبس بين الوسائط وبين الغايات. المشكلة أن أوروبا الملحدة، أوروبا الإباحية، أوروبا الكافرة هي التي لا تؤمن بالآخرة، هي التي لا تعتقد بالحساب عند الله، ليس لها وازع ديني ولا رادع خلقي، ليس لها مانع ديني ولا مانع خلقي، لا يمنعها شيء ولا يضبط لها استعمالات هذه الوسائل أي ضابط شرعي، بل إن أوروبا حرة مطلقة طليقة في استعمال ما تشاء بنفسية التغلب على كل الدنيا، وبنفس النهامة والجشع والشره والهلع والهيام والتوغل في ملذات الدنيا. فلماذا لا تحدث المصائب؟ فلماذا لا تقع المشاكل للحياة الإنسانية حقيقة؟ إن الإنسان اليوم أو العلوم الاكتشافية الجديدة في أوروبا تستعمل للحصول على الملذات فقط لا زيادة عليها. يريدون أن يسهلوا العيش بغرض أخذ الملذات والراحات وبنية التغلب على أكثر رقعة الأرض. هذه هي الغاية وهذا هو الهدف والمقصد. قد جعلوا الراحة أصل الحضارة،
ثم جعلوا السرعة أصل الحضارة، فهكذا ينتقلون من ملذة إلى ملذة، ومن فكرة إلى فكرة، ومن نظر إلى نظر، لا يعدو نفع الإنسان نفعا عاجلا، ولا يتجاوز عن مصلحة دنيوية تافهة رخيصة. فإن الأستاذ جود قال صحيحا إن السرعة يعني السرعة في الحياة، الاستفادة بالوقت في أقصر وقت ينتج الإنسان إنتاجا كثيرا. يقول إن السرعة هي إله الشباب العصري. الشباب في العصر المعاصر يؤله السرعة، كلما وجدوا في أمر سرعة يعبدونها ويجعلونها إلها، لأن السرعة إلههم، وهذه الحقيقة الواقعة. إذن ماذا نفهم وماذا نستنتج من ذلك وماذا نستخرج من هذه القضية؟ في كفة أخلاق وإيمان ودين، في هذه الكفة عدالة، سماحة، كرامة، إنسانية. في كفة أخرى التكنولوجيا، العلوم، الفنون، الاختراعات، الاكتشافات، التقنيات، الوسائل الموجودة في الأرض، والاكتشافات الجديدة في التكنولوجيا وفي العلوم والمعارف. هاتان كفتان، أخلاق وعلم، دين وتكنولوجيا، وعدم التعادل بينهما سبب الانتحار للحضارة، سبب الفساد للبشرية، سبب الهلاك والدمار للإنسان، عدم التعادل بينهما. الإسلام ماذا يقول؟ الإسلام يقول استفد بهذا، لكن حاسب نفسك. لكن تصور أنك قائم، أنك حاضر أمام الله، سيحاسبك على كل ما فعلت من مثقال حبة خردل من عمل. فالدنيا المعاصرة، أوروبا المعاصرة بحضارتها ماذا تفعل؟ هي تفعل أن كفة العلوم والتكنولوجيا والتقنيات هي راجحة، هي كفة تلصق بالأرض بثقلها، وكفة أخرى كفة الأخلاق والدين وكفة الضوابط الشرعية. هذه الكفة تخف خفة كثيرة، تطيش هذه الكفة كل الخفة، فإنها تعلو كل العلو. هذا عدم التوازن بين الاختراعات الكثيرة وبين الضوابط الشرعية الخلقية، القوانين الإنسانية الصحيحة لا ضابط لها، فلذلك يقع ما يقع من الفساد وسوء الاستعمال لهذه الوسائل. فالإنسان لا يدري كيف يعيش. الإنسان يستفيد بالوسائل، يطير في الفضاء، الإنسان يستعمل الطائرات، يستعمل البواخر الحديثة، بل يستعمل السفن الجديدة في البحر، ويستعمل السيارات السريعة والقطار السريع جدا، لكن الإنسان لا يدري كيف يعيش في الأرض. الإنسان لا يدري كيف يحيا في الأرض بالسكون وهدوء وسكينة وطمأنينة وسلام ووئام ومحبة ومودة ووفاق. هنا يقع الخلل في حياة الإنسان. فالإنسان اليوم مثل الطفل الصغير وفي يده سكين حاد، لا يدرى بل يخشى عليه، ربما يقطع به أنفه، وربما يقطع به رجله، وربما يقطع به يده. يقول الأستاذ جود، هذا الرجل الذي يستعمل من كتابه الأستاذ أبو الحسن الندوي كثيرا، وكتابه مهم جدا في الكلام يعني في معرفة الحضارة الغربية وطبيعتها، Guide to Modern Wickedness. صاحب هذا الكتاب الأستاذ جود يقول كلمة مهمة جدا في يعني عدم التعادل وعدم التوازن بين الأخلاق وبين العلوم. فيقول إن العلوم الطبيعية قد منحتنا القوة الجديرة بالآلهة،
القوة التي يظنها الإنسان للآلهة هذه القوة حصلت للإنسان بالعلوم الطبيعية، لكننا هو يقول لكننا نستعمل هذه العلوم الطبيعية بعقل الأطفال والوحوش. تعبير بليغ وتصوير صحيح صادق. الإنسان يكتشف ويخترع ويستعمل الوسائل الجديدة، العلوم الطبيعية عندها راقية، لكن ما هو العقل الذي يدير كل هذه الحياة؟ عقل الأطفال الصغير وعقل الوحوش الضارية. الإنسان يستعملها بلا معرفة النتائج في أيام مقبلة، في سنوات قادمة. وكذلك الإنسان يستعملها بنظرية الهمجية والوحشية الضراغية، يستعمل هذه الوسائل لإهلاك وتدمير الإنسان الآخر ولتدمير البلدان كلها. فالإنسان عنده قوة عالية فوق الخيال، لكن استعمال مثل استعمال الجاهل الغبي المعتوه المجنون من الإنسان. والأستاذ جود قال لما زار الهند فلقي فيلسوف هندي، وهو كان يتكلم عن الحضارة الغربية ويطري، هذا الرجل يعني أستاذ جود يطري الحضارة الغربية من تقدماتها ومن رقيها ومن ازدهارها. فقال فيلسوف هندي كلمة بليغة، وهو كلمة طريفة لكنها كلمة يعني جميلة جدا وصادقة في تصوير هذه الحضارة المادية المعاصرة. فإنه قال، هذا الفيلسوف الهندي قال له: نعم، إنكم تقدرون أن تطيروا في الهواء كالطير وتسبحوا في الماء كالسمك، ولكنكم إلى الآن لا تعرفون كيف تعيشون على الأرض. نعم، أنتم تطيرون في الفضاء فكأنكم مثل الطيور، أنتم تسبحون في البحار فكأنكم أسماك، لكنكم لا تعرفون كيف العيش على الأرض. ما هي الأخلاق للحياة؟ ما هي الآداب للعشرة؟ ما هي الآداب للسلوكيات وللاجتماع الإنساني؟ أنتم لا تعرفونها. فيتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. يستعمل المصنف هذا التعبير القرآني الذي استعمله القرآن يعني تعلم السحر واستخدامه في ضرر، غير أنه علم للنفع، للاجتناب وللحذر وللوقاية ولمعرفة الفرق بين المعجزة والسحر، لكنهم استعملوا هذا العلم لضرر أنفسهم ولضرر إخوانهم. كذلك الإنسان المعاصر الأوروبي في هذا العصر العلمي الاكتشافي الجديد يستعمل هذه الوسائل الموجودة لضرر أنفسهم لا لنفعهم. يتعلمون، وهذا العلم لم يكن ضرا ولا شرا بنفسه، لكنهم بسوء استعمالهم جعلوا هذا العلم ضررا للإنسان. كما قال الأستاذ جوز صحيحا: قد زويت الأرض للرحالين. إذا أنت تسافر من بلد إلى بلد فإن الأرض كلها صارت في يدك، صارت يعني صغيرة جدا كأنها قرية واحدة. الدنيا كلها أصبحت قرية صغيرة. وتدانت الأمم ووطئ بعضهم عتبة بعض. أنت تنتقل من أقصى الأرض إلى أقصاها في يوم واحد. ربما لا يتصور السفر من هذا المكان إلى ذلك المكان أي تصور، وإذا سافر أحد فربما يقضي كل حياته أو عشرات السنين في الانتقال والعودة. لكن الإنسان اليوم ينتقل في يوم واحد من مكان إلى مكان. لكن يقول: ولكن كان نتيجة ذلك أن توترت العلاقات بينها وأصبحت أسوأ مما كانت. الإنسان لا يدري كيف يعيش مع جيرانه وهو يسافر إلى أقصى الأرض. الإنسان لا يستطيع أن يصلح حياته المنزلية وبيئته العائلية وقريته التي يعيش فيها.
ولكنه يستطيع أن يسخر المسافات الكثيرة بالانتقال في دقائق وثواني قليلة. فهذه الوسائل التي يستعملها الإنسان من الانتقالات والمواصلات كلها لا تغني عن صحة وصلاح اجتماع الإنسان من شيء. ومن قول صحيح إنه لا خير في إحكام طريق للحياة يقصى فيه العنصر الخلقي، يعني إذا أنت جعلت الحياة سهلة ميسرة ميسورة وتستفيد بالرفاهية وبالخيرية وبالوسائل المريحة وبالآلات المعبدة لك السبل والطرق، لكن إذا لم يكن عنصر خلقي فلا خير في كل ذلك. أشرف العناصر في حياة الإنسان العامة، أشرف العنصر الأخلاق في العلاقات، الأخلاق في الاتصالات، الأخلاق في المعاشرة، الأخلاق في الاجتماع، الأخلاق في الحياة العائلية الأسرية وفي الحياة الاجتماعية كلها، بل في العلاقات الدولية. الأخلاق هي التي تضبط الحياة، فإذا ارتفعت الأخلاق عن الحياة فالحياة حياة البهائم والوحوش، لا فرق بين هذا وذاك شيئا ما. ما فائدة السيارات المريحة والراديو الرخيصة والتلسكوبات لفحص الهيكل عن بعد سحيق، الاكتشافات لمعرفة الأشياء التي لا ترى بالعيون المجردة، ولا يستطيع الإنسان الانتقال من بلد إلى بلد إلا بهذه الوسائل الممكنة؟ ما فائدة كل ذلك إذا لم يستطع الإنسان أن يصلح العلاقة الاجتماعية مع جيرانه، مع إخوته، ومع من يعيش معه في الأرض؟ فأوروبا في الانتحار. الآن يقول المصنف بعد معرفة كل ذلك وبعد تفصيل كل هذا: أنتم تفهمون أن هذه المعارف والعلوم الطبيعية وأن هذه الاختراعات الحديثة لم يزد الإنسان إلا ضررا، مثل الأغذية الصالحة، الفواكه اليابسة والفواكه الرطبة القوية المغذية. إذا أنت غذيت الرجل المريض بها وأنت أعطيت هذه المواد الثقيلة المغذية القوية للإنسان الضعيف المريض، فهل هو يستفيد بهذا الطعام؟ هل هو يأكل ويشبع ويقوى؟ فإنه بعد أكل هذا الطعام الثقيل يزداد مرضا ويزداد ضعفا. كذلك الإنسان اليوم أوتي قوة باهرة قوية جدا، لكن الإنسان لا يستطيع أن يتحملها، لكن الإنسان اليوم لا يستطيع أن يستعملها استعمالا صحيحا، فيستعملها ضررا ويستعملها فسادا ويستعملها وبالا. هذا هو الأمر الحقيقي الواقعي. رئيس وزراء بريطانيا السابق إيدن هو الذي قال صحيحا، قوله صحيح لما قال في إحدى خطبه: الإنسان اليوم ينفق الملايين والملايين من الجنيهات في اكتشاف الوسائل الجديدة والآلات الفتاكة الهدامة. الإنسان يعني يستعمل الآلات الحربية، يكتشف الآلات الحربية وينتجها ويخترعها بإنفاق الملايين والملايين من المال ومن الجنيهات. لكن هو يقول: إني أتعجب في بعض الأحيان وأقول كيف لو زار العالم الجديد، هذا العالم الذي نحن نعيش فيه، زائر من كوكب آخر، من كوكب ومن نجم آخر، إذا جاء أحد من الإنسان أو من المخلوق
وعرف ورأى الإنسان، فماذا يرى وماذا يشاهد؟ فإنه يرانا. كيف يرانا؟ كيف وضعنا المعاصر؟ يرانا نعد العدة لإهلاك بعضنا. كل دولة تنتج وتخترع الوسائل الجديدة لإهلاك الآخر، ونتبادل الأنباء عنها. روسيا تخبر إيران، وأمريكا تخبر السعودية وباكستان عن اكتشاف واختراع الآلات الجديدة الهدامة الفداكة المخربة. نتبادل الأنباء عن هذه الآلات الهدامة، ويخبر بعضنا بعضا كيف نستعمل هذه الآلات الجهنمية. كيف الإنسان؟ كيف وضع الإنسان المعاصر؟ خذ مثالا للقنبلة الذرية، القنبلة النووية، اخترعها الإنسان واكتشفها الإنسان. لا شك أنها تستعمل في إنتاج كهربائي كثير، والدولة تعيش بكثرة برفاهية بسبب هذا الإنتاج ويستعملها، لكن في ذاتها وفي أصلها وفي غايتها كيف هي؟ وإلى أي جهة تتجه؟ وفي أي مكان تستعمل عامة للتدمير والتخريب وللإفساد والإهلاك تستعمل هذه الوسائل الجديدة. فالقنبلة الذرية لما اكتشفها أمريكا استعملها في موسكو في الصحراء، لكن استعمال ثاني أين كان؟ بعد هذه التجربة المبدئية الأولى أين استعملت القنبلة الذرية؟ استعملت في بلدة هيروشيما وناغاساكي. هل تعلمون كم ذهب الناس ضحية هذه الهجمة والحملة الواحدة؟ يقول العدد أن الهالكين لهذه الهجمة الشرسة يتراوح عددهم بين 210,000 و240,000. يعني تقريبا تخيل 200,000 ونصف 100,000 شخص أهلكوا بسبب هذه الحملة الشرسة الضارية. فالإنسان يستعمل هذه الوسائل الجهنمية وهذه الآلات النارية الفتاكة الهدامة على الإنسان الآخر لتدمير الإنسان والبلدان ولتخريب العمران. البلدة، كل البلدة تهدم هدما تاما، لا حراك فيها ولا حياة فيها ولا نفس فيها، لا حيوان ولا إنسان ولا طائر. أين الإنسان؟ كيف يقوم؟ وعلى أي مقام يصل؟ يقول البروفيسور واي أولافينيت، هو معلم في جامعة برمنغهام وعضو الهيئة الصناعية في إعداد القنبلة الذرية. هو كان عضوا في الهيئة التي أعدت القنبلة الذرية. هو يقول، وهذا يقول في قبل قرن وأكثر: أنا على يقين أنه سيظهر في مدة قصيرة على مسرح العالم قنابل تفوق القنابل الأولى ب10,000 طن في قوة الانفجار. القنبلة الذرية هي قنبلة أولى التي صنعت واخترعت، أيتم بوم، القنبلة الذرية الأولى، هذه هي الأولى. فهذا الماهر العالم الطبيعي يقول: أنا أعلم وأنا على يقين بعد سنوات في مدة قليلة تكتشف القنابل الجديدة هي التي تفوق القنابل الأولى ب10,000 طن في قوة الانفجار، وستليها قنابل قوتها 1,000,000 طن، ولا ينفع في التوقي منها دفاع أو احتياط. لا يمكن أي وقاية بأي طريق ما من هذه الآلات والقنابل الفتاكة الهدامة. لا يستطيع الإنسان أن يخترع ما يحفظ ويقي به بلده ونفسه من هذه الآلات. وإن 6 قنابل، هو يقول، وإن 6 قنابل فقط من هذا القبيل
تكفي في تدمير إنكلترا على بكرة أبيها. كل إنكلترا تفنى وتبيد ب6 قنابل فقط من هذه القنابل. لكن العلماء الروسيين هم الذين نجحوا في إعداد القنابل في مدة قصيرة جدا. اكتشفت هيدروجين بوم، ثم اكتشفت نيتروجين بوم في الأخير. وهذه القنابل الحديثة التي هي توجد الآن في الدول يعني الراقية جدا، لو يستعملونها كلها في الأرض لما بقي في الأرض رطب ولا يابس، لما بقي نفس ولا نفيس، لما بقيت حياة لا لإنسان ولا لحيوان. الدنيا اليوم على النار إن صح التعبير. الدنيا اليوم على النار. إنهم قالوا في ذلك الوقت إن 4 قنابل هيدروجينية وزن كل واحد منها 100 طن تستطيع أن تقتل كل نسمة على وجه الأرض. 4 قنابل هيدروجينية تستطيع أن تبيد وتفني كل الأرض، لا يبقى نفس واحدة في الأرض على وجه الأرض. سيأتي وتأتي القيامة من أيدي الناس. الله سبحانه وتعالى يأمر كل هذه الآلات وكل هذه القنابل أن تنفجر، فتنفجر وتبيد وتفنى كل الأرض فتقع القيامة. إن الله سبحانه وتعالى يعلم وقت القيامة، لكن الإنسان يتدرج ويتقدم سريعا إلى الوسائل التي تجلب القيامة. الذي خبث لا يخرج إلا نكدا. يستعمل المصنف تعبيرات قرآنية لتصوير الدمار والانتحار في الحضارة الأوروبية وفي أوروبا المعاصرة. ويقول تضعضع أساس المدنية الأوروبية كما ذكرنا، ولم يزل بناؤه متزعزعا، ولم تزده الأيام ولم يزده الانتفاع إلا زيدا واختلالا، وفسدت بذرتها. البذرة التي بذرت في الأرض هي التي تصبح شجرة ثم دوحة عظيمة. كذلك هذه البذرة التي بذرت في حضارة أوروبا من الإلحاد والمادية والوطنية والقومية والعصبية وإنكار الآخرة والإيمان بالمحسوس والتهافت على الملذات وحطام الدنيا، هذه البذرة اليوم أصبحت شجرة بل دوحة عظيمة. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. الأرض لا تنبت إلا وفقا للبذرة، فالبذرة الصالحة تنبت شجرة صالحة، والبذرة الفاسدة تنبت بذرة فاسدة. بذرة التفاح تنبت شجرة التفاح، وبذرة الحنظل تنبت شجرة الحنظل. ونقل المصنف هنا عبارة الأستاذ أبي الأعلى المودودي رحمة الله عليه من كتابه تنقيحات، وهذا الكتاب في الأردية، وترجم المصنف هذه العبارة المهمة من هذا الكتاب إلى العربية، حيث تصور هذه العبارة تصويرا صادقا لغاية هذه العلوم الطبيعية وهذه الاكتشافات الحديثة في أوروبا المعاصرة، وبسبب سوء استعمال هذه الوسائل أين وصل الإنسان. فالإنسان بحسب الفكر والنظر والتحقيق والتدقيق والاختبار والاكتشاف والبناء والتنظيم والاختراع والإنتاج، إنه أصبح حيوانا بهيميا لا يرى ما وراء المادة ولا يرى ما وراء المحسوس ولا يرى ما وراء منفعته ومصلحته العاجلة. ليس هناك مانع ديني يمنعه من سوء الاستعمال،
وليس هناك وازع خلقي يحظر عليه سوء الاستخدام، وليس هناك قانون خلقي، القانون الذي يضعه الإنسان بيده ويجعله كتابا ويجعل له محكمة لا ينفع الإنسان ولا يجدي الإنسانية في يوم ما. هذه حقيقة يعترف بها القانونيون والمقننون، أن القوانين الوضعية التي يضعها الإنسان مهما كانت شديدة ومهما كانت محذرة وقوية ومانعة، لكنها لا تكون في يوم واحد من الأيام مزيلة الفساد من الأرض أو مانعة تماما من سوء الأخلاق ومن سوء الاستعمال. فالإنسان المحتال الماكر الخبيث يجد السبيل إلى إشباع مراده وإلى إشباع نهامته بالوسائل الخفية السرية الممكنة. الإنسان يجد أين يختفي، الإنسان يعلم أين يستتر من نظرة القانون ومن نظرة المحكمة، لكن الوازع الخلقي الداخلي ولكن المانع الديني الحاكم على سلوك الإنسان نفسه هو الذي يمنع الإنسان فقط من ارتكاب واقتراف الجرائم والجنايات. يقول الأستاذ مودودي رحمة الله عليه: هذا هو الذي مسخ العلوم الطبيعية، فصارت العلوم الطبيعية آلة لهلاك الإنسان، وصاغ الأخلاق. هذا النظر، نظر الإلحاد، نظر المادية، هو الذي صاغ الأخلاق في قالب الشهوات والرياء والخلاعة والإباحة، وسلط على المعيشة شيطان الأثرة والشح والفتك ببني النوع، ودس في عروق الاجتماع وشرايينه سموم عبادة النفس والأنانية والإخلاد إلى الراحة والتنعم، ولطخ السياسة بالجنسية والوطنية وفروق اللون والنسل وعبادة إله القوة، فجعلها لعنة كبرى للإنسانية. فالتربة هي تربة خبيثة، والبذرة هي بذرة فاسدة، فأنى تأتي الشجرة النافعة. فإن الغرب اليوم يعالجون المشاكل بالمشاكل، يعالجون الداء بالداء، ويناقشون الشوكة بالشوكة. أنت ترى إذا عم الفساد بالخمر فيأتون بالقانون المانع من الخمر بشدة، لكنهم لا يستطيعون تحمله فينكرون عليه ويضعونه ويعطون الحرية، ويرون أن الإنسان يرتكب ما يرتكب بسبب حظر وبسبب قانون وبسبب مانع، فالإنسان حر طليق يستعمل ما يشاء ويشبع غريزته أينما يشاء. فهذا الإنسان إذا كان يميل من جانب إلى جانب، من حل إلى حل، من مشكلة إلى مشكلة، فإنه لا يستطيع أن يحل المشاكل ولا يستطيع أن يضع الإصر والأواصر عن الإنسان، لأنه يبحث عن الحل في غير محله. فالحل في غير المكان الذي يبحث الإنسان الحل فيه، فالحل في الدين والحل في الإسلام. فإذا بحث الإنسان عن الإسلام صحيحا ووصل إليه الإسلام صحيحا واستفاد به، فإنه يستطيع أن يزيل عنه الهم والغم والمصيبة والطامة والكارثة والنازلة المحدقة بها والمحيطة بكل جوانبها. فمنبع الفساد في أصل الشجرة موجود، لا بد من إزالته، لا بد من إزالة التربة، لا بد من إحالة البذرة وبذر بذرة جديدة، بذرة صالحة، بذرة دينية، بذرة فيها أخلاق، فيها مدنية صالحة، بذرة فيها خلق وفيها ضوابط شرعية دينية تضبط حياة الإنسان بنفسها. لا بد من ذلك، وبدونها لا حل للأزمات والمشاكل والمصائب.
هذا الكلام عن الانحطاط الذي وصل إلى الانتحار في حياة أوروبا المعاصرة بسبب حضارتها المريضة الفاسدة المفسدة الضالة المضلة. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.